السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم، احوالكم، صحيحتكم؟ كنتمنى البنات تكونوا كاملين على خير وبخير وفي صحة جيدة يا رب. بسم الله وعلى بركة الله والصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. حبابات والخواتات والصحابات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع الحجر الصحي؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ كي داير مع وليدات الحفاظه في الدار؟ هادشي كلشي عرفتكم البنات، طلع عليكم في راسكم، ولكن عي الصبر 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 البنات والدعاء ان شاء الله، وربي غيفرجها يا ربي، فرجها علينا فرجا قريبا يا رب، عاجل غير آجل يا رب العالمين، آمين آمين آمين. غنبداو البنات. أول حاجة بغيت بعدا نهضر على البنات اللي عندهم لي كوموند ديالهم عندي. بالنسبة أنا كنهضر ماشي دابا، كنهضر على البنات اللي قبل من الحجر، اللي خلاو عندي لي كوموند ديالهم، وانا كنت في واحد الفيديو قلت لهم ما تصيفطوش ليا فلوس، ما غنصيفطوش السلعه حتى ان شاء الله يحيد هادشي ونصيفط لكم. مهم ما علينا البنات، حتى شي حد ما سول على الكوموند ديالو، كاملين لي كوموند كاملين اللي بقاو عندي كلهم، حتى شي حد ما سول عليهم، حتى شي حد ما اتصل على قبلهم، حتى شي حد ما سول فيهم ولا عيط عليا ولا قال لي واش يمكن لك تصيفطيهم لي ولا شي حاجه. بغيت نقول لكم بانني انا راه رجعت للخدمه الحمد لله، كنصيفط في الامانه وكنصيفط حتى في الكار، يعني حتى الطلامط اللي خدم من عندي شي حاجه كنصيفطها في الكار، وبالنسبه للحويجات راه كنصيفطهم في الامانه. بالنسبه للناس اللي عندهم لي كوموند ديالهم خصهم ضروري، انا غنعطيكم 24 ساعه من اليوم حتى الغدا بحال هذا الوقت، غنتسنى الناس اللي عندهم لي كوموند ديالهم عندي يتصلوا بيا ويقولوا لي واش بغاوهم ولا ما بغاوهمش، وانا غندير لكم البنات فيديو، ما عرفتش من ورا هذا ولا فوقتاش، المهم غندير لكم فيديو ديال داكشي اللي بقى، حيت كاينين بزاف البنات كيهضروا على تيسولوا على الملابس المستعمله والجلالاب، داكشي اللي كنت كندير البنات قبل من الحظر. مهم ما علينا، كنتمنى ان الرساله ديالي تكون وصلات وفهمتوني شنو بغيت نقول لكم. وهادوك اللي ديك السلعه كلها اللي رجعت ان شاء الله غتعاود تباع، لانني انا الصراحه راكم نتوما عارفين ملي كنجيب السلعه راه ما كتبقاش، يعني كاينين شحال ديال الناس هذيك السلعه سولوا عليها وتنقول تباعت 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 تباعت. ودابا باش نقول لكم البنات، راه عرفتوا الكروسه ديال الخضره راه شي جوج وبلاستيك ديال لي كوموند ديال الناس. مهم تنتمنى البنات انكم تفهموني وعرفتوني شنو بغيت نهضر. هادوك اللايفات البنات اللي كنت كندير لكم راه مع شي جوج ولا ثلاثه، كنت كنهضر لكم على البيجامات، ومع حيت كان يعني ما كانش المباشر، ما كانش فيه الناس بزاف، ما كتبانش لكم الصوره، وحتى الصوت هو ما كيبانش لكم. انا دابا درت هذا الفيديو باش نوريكم هذاك الشيء كنت كنوريكم في المباشر ما كنتوش كتشوفوه. المهم البنات عندنا هاد البيجامات اللي على هذا الشكل، روعه البنات، روعه، الثوب زوين غزال، وحتى كيجيو في الشكل انيقين وزوينين. بالنسبه للبنات هاد البيجامات كاينين فيهم العرض، يعني تيبداو من دوبل اكس ال حتى ل5 اكس ال، يعني كاع البنات اللي وازنين غيلبسوا هاد البيجامات. شفتوا هاد الشكل هذا زوين وانيق البنات. بالنسبه للبنات هاد البيجامه الصراحه روعه، وكيجي الشكل ديالها زوين. نحاول نقرب لكم باش تشوفوها نتوما الشكل كيفاش كيجي، كتجي طويله واحد شويه وكيجي شكلها انيق وزوين. صراحه كاين فيها شكيلات بزاف بزاف، كاين هاد الشكل البنات، وكاين هاد الشكل ها هو، وكاين هاد الشكل، وكاين هاد الشكل البنات اللي هو هذا فيه الاسبرو،
وكاين هذا الشكل اللي غزال. هانتوما البنات هذا الشكل بحال شكل الرومي، شفتوا شكل غزال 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 وانيق. المهم كاينين بزاف د الاشكال، انا اختاريت لكم هادو باش نوريهم لكم. كاينين بزاف بزاف الاشكال. اللي عجبته شي حاجه ولا بغى شي حاجه يدخل عندي ان شاء الله الخاص. مرحبا والف مرحبا. وان شاء الله نوريه بزاف ديال التشكيلات وديال الانواع ديال البيجامات. وجبت لكم حتى هاد البيجامات اللي شويه ناقصين في الثمن. ها هما الشكل هو هذا. كاين هذا الشكل هذا، هذا الشكل ما فيش سطيف، وهذا الشكل بالسطيف. شفتوا هذا الشكل فيه سطيف، شفتوا السطيف فين جاو. هاد حتى هادو البنات فيهم بزاف ديال الشكالات. المهم اللي غيدخل ان شاء الله عندي الخاص ان شاء الله نوريه بزاف ديال الاشكال. وكاينين حتى اشكيلات ديال الوليدات، ديال البنيات، الحوايج ديال العيد، القناضر ديال الرجال. باك ديال القناضر، فيه القندوره وفيه البلغه وفيه النضادر وفيه شنو اخر، فيه المكانه. يعني كاين واحد الباك الزوين ديال الرجال. وكاين ديال الوليدات حتى هو. كاين القندوره والبلغه ولا الجبادور والبليغه. شنو كاين البنات؟ كاين بزاف البنات. كاين الثوب ديال الجلالب، كاينين الجلالب البنات، كاينين القفاطن. مهم كاين داكشي غزال روعه روعه. كاين الاثمنه اللي شويه بين وبين، وكاين الاثمنه اللي رخيصه. مهم كل واحد يمشي على قد الاستطاعات ديالو. كاينين السكنه البنات، كاينين صنادل، كاينين صابويات، كاين كلشي البنات. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا البنات في الواتساب. مرحبا والف مرحبا. وانا رانا قلت لكم كنوصل جميع المدن. لا الحوايج لا الطلامط. انا يلاه بديت دابا كنوصل خارج كازا، لان ما كانتش عندي حتى وسيله. حتى لقيت دابا فاش غنصيفط، عاد دابا قلت غندير فيديو باش نقولها للبنات. متفقين البنات؟ خليكم معايا حيت غنوريكم واحد الشكيله ديال الطلامط. وان شاء الله الفيديو من ورا هذا غيكون فيه الحوايج البنات، الحوايج المستعملين فيهم. ما عرفتش بالضبط واش هذا ولا اللي من وراء من بعد من هذا. مهم انا غدا نحاول انني نديرو من وراء هذا. يكونوا فيهم الحوايج المستعملين ليكيداسيون، يعني هذاك الشيء اللي الناس خلوهم وشحال من واحد سول عليهم كنقول تباع تباع تباع. دابا ملي غيتصلوا الى سلعه، حيت كاينه باقا عندي شي سلعه الا هما ما بقاوش بغاو سلعاتهم وصافي انيلاو لهذا، غنوريها لكم ان شاء الله. وكونوا في الموعد. ولا كنت غندير الفيديو على هذا الحوايج المستعمله، حيت بزاف ديال البنات كيتصلوا بيا بزاف وكيقولوا لي ام هشام فين هما الحوايج، واش ما بقيتيش كتجيبيهم، واش ما بقيتيش كتجيبيهم. غندير لكم البنات قبل ما نحط الفيديو، غنخلي لكم في سميتو قبل من نحط الفيديو غنخليكم بانني رانا جبت لكم حويجات دخلوا الوقت الفلاني. راه الفيديو غنلوحوا في الوقت الفلاني. متفقين معايا البنات؟ سمحوا لي بزاف بزاف اللي طولت عليكم وخديت شويه من وقتكم. ما تنسونيش البنات من لي لايك والبارطاج البنات. البارطاج كنشكركم البنات وكنعاود نشكركم. ومرحبا والف مرحبا بالبنات الجداد. وعندكم تنسوا نتوما لي لايك والبارطاج. مرحبا بكم في العائله ديالنا. والسلام عليكم. وخليكم مع الطليمطات ديالنا. السلام عليكم البنات. ها هما الطليمطات اللي قلت لكم. ها هما على هذا الشكل، مبرا في الطلامط سامبل. والمخيدات كاينين المبرا محفره وكاين السامبل على هذا الشكل. الصراحه غنقرب لكم المخده باش تشوفوها. ها هي مبرا محفره البنات هكا، والخدمه ديالها على هذا الشكل. ها هي الخدمه ديال المخده على هذا الشكل. صراحه طليمطات زوينين ومبهجين، واللي عزيز عليه هذا اللون. بصراحه الكري كيجي غزال مع الغوزان ديالها، كيجي زوين.
بالنسبه للعبارات البنات ديال هاد الطلامط سمحوا لي، العبار ديال هاد الطلامط كاينين ثلاثه، واحد فيه 3 متر و96، واحد فيه 2 متر، واحد فيه 2 متر و10، وكاينين 10 المخاد العبار 70 و 10 6 مبرة و4 سامبل. الثمن ديالهم 19,000 ريال. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا في الرقم ديالي اللي في صندوق الوصف. مرحبا والف مرحبا.